استمادة يتما إما ينتبادو تينو في اليوتيوب قايدة غدوري تسوسمي ما طلعونا شوية، ولكن تويتي الوقت أو تويتي تيزي أو تيد وزمز تويتي إي وربهرا كليسني غاتيرتيني غازمزاي سروات ندون راري غير الصيف إما الوقت نتيو قاسمونا لي منون لابد تيلي تغوصا دما فرات تساولت كليسني لان تغوصو بيني غنين لي غي اسم كيران دان تميقير ديم الدوكال لانو لي تيا غومار لي فيديو نكد المسألة، ولكن يتما كليساو ني غاتي لان تغي تموكراس ما تنتيكان ري غنتقا غمارك أسكار أرماغ ماخلي غي تسكارو مرقا دما في التسكاري سورتو أمارك، وخاصة أمارك اللي كان وي الحاج محمد والحسن أجاحود البنسير، ولا إنا يتما تزرام سيدا غونتياد أرز تلوح كي غيلا كراو مارك إلوح تضويا يدكراي. المهم لان تغي نكرا المسائل نكوني يعاون ربي الجميع دفت نغني طافيا العدد اللي فيولك بواحد اللي مالي لك من تاهاتي كرام أي يعاون ربي دفتيني لوحد أني أطارم اللي كان غاي اللي يدرس مدن اللي تسنين مدن اللي تقاينين، ولكن كفان كوني غليزاتيني ومديا نغد المثل أمازيغ طوماز نتزوات وفاشواري يزان ودار ما غير اللي ما نسخر نكني أنا سجيل أتلك من الفايت أيان أو التاس نغد الهدف أتيان أتلكن يتغوصا يتبرات أتلكن مدنلو السنين متغا ما قال غير والسنة نيت داتو لتمات نختلا غماسن نتبادو غماسن وصدرار نغد الراديو اللي دا عند الرباط نسولف معاه رانا نتفق غير غير اللي داعيان غادي زرين دخيل مشك إلا الناحية يقود غادي زرين لي نوفا دغيلة خطا غماس يسوياس اللي نسكارنين غادي زرين غيسي التيلي ولي سكرنا سايس الزوار يتقا الزوار يتعمر دار زوار يتيكتور سلمسايل يسند يسنمار يسنماني كاي يسنماني كاي يسني غيادا يسني غوري غادا يسني سيغون ولي تينيوزن زودي قليل العصريح ما رمزار يغنيوزن كراكران نتورار تقاتين كران الرايس يرين تاستي ينسبيو قول نسيس تقاتينس أرا ستيزيتيني كني غرا تاقول لي زوار نتي السنات أرا ستيني السور في يوغما هنا مرقاد يسجلت الرايس فلاني يحسا العسري طبعا ربي فلاش يحسا مرقان يسنو ميتيا إلا دارس بعدا كرا غوبنسنس يسن نكوني نكوني غيكا ما دارنا غير نبناد فيها التوتلايت ديال التسكلا يظن اللوري كينتينغ لأن التسكلا نكوني وتلاغ تينمل وتلاغ المدرسة تسكلا نكوني تلاغو سايس تلاغو ضوار تلاغو درار تلاغ تاكانت تلاغ دار بنادم اللي دينكر نغو حواش ينكر دغنضم ينكر دغتغوسا اللي كان لاصل والطغرة تيلي هاد لي غير اللي طرف نتمدنا نغد سوالا نتطرف نغد تلاغ الهامش تلقى مهمشة اشكو يلقى غيان عن قصدي قصاد نيس ادورتيلي وكان ايتمات نغلي كاتنين فتوتلايت ركات متنيكان واللي غرانين غوي اللي غرانين غاي اللي غران ختوتلاينا نيضنين تسكلان نيضنين توسنا نيضنين رانا تسخن ختين غاشكون تنغور تسن تينغ تصليت وتسنى شكون تغرين ورد نخدم عليها وقماس نطول ناط نغد البيئة القروية اللي كان غير اللي تيمغيت غير اللي غدي مغي ومارغي نغنكني وكاخدات كدا غير يوكشوم اللي تشمخ شكون يمكن هاد تاسيت
هاد تاسيت التراث نغد الأدب، اللي تغريت كي اختي نمل قالوي للشرق نغدوي للغرب، أدي سنت جديت وين غنكوني اللي قالين وين الأصليين نغدا يتلاصق، أيختني تاتي غي كدا يتقا ومرق هاتوه كل توتلايت نغد كل أدغار غمضان يطاف تاسكلانس يطاف تايسينس يطاف توتلايتنس يطف أمرقنس يطف تمديرسنس يطف، لكن صافي إلك مغايا غيكا تيريتني تياللي ريتني تياللي ولي ولانين واللي قانينا واللي دارت لات ما سايت نغد المسؤولية نتا وسناخت مازيرت راني تياللي باش أفاد ران أتنتبع غماس ماس نتا وسنا اللي ديوين دا اللي غملان اختي نمل كلشي خصها نتبعها غير اللي غملان اللي دنيوي غير قبلت نغدا اللي دنيوي غماس الغرب. وكان راه المشكل ديالي غاون داخل فخاري ينمناو يواليون اللي سني الصورة الشعرية جو بعض المسائل اللي غي يساول اللي غي بدر ومتان أنا زور مقورن الرئيس محمد بن حسن نجاح بن البنسير غير اللي غيساول غير اللي غيبدر غير غراب سكريسي بديات نسكريسي أماكن نغد الرموز الأمثلة القراب هكا دارت التفاغيات تغوصي وين أخفلاس يساول ردوس غير غلانت أختي غير غلانت الظواهر الاجتماعية نغد ديمقراس نغيلي كان تاكن داوت هناك غير خلا يمكن الخديعة التحريميت غير الناس مقارده قراب يخرك في كينامان وكان يسكر ديسا زعما يصلي للطاس أهنيس كيقصودا سني تيروغوس إن أهن غيات إن خطيا نتانيس كيقصودا سني تيروغوس غير بدر كيسا قراب يتظني بدر كيسا قراب الشركة غدي قراب نصنع يا لطيف يا نانكان كيديسني غيكون من الحال ولي كرم مرادك تولي لنا السلام إما الوقت الصيف يقوز ما سيغي تلين عطية تيقول نتغردني غير النوز يا تداغي ناقيس أيوف أنقا قراب أرنطو غرمان يغاد نترالاتي قي من سينو كفان أقوز الريالو فندل وهنا تنيوسين عطية طيادي الناقيس يغي كراب يغي خطات قتايري يغي كراب قراب مسكينة سينمان مقارير بايد ديد من 30 يغيل يغني زرات الطالي زارتو تنطاطاسين إن سود من ربي هايكي ميكوامان في سبيل الله يغني تولي للصرف. شوف أقرب غيلا زرمش منوت اختي لا اختي لا نطيا غير اختي غيلا أدكتي غزرمش اختي بدر أقرب راندوس سلمسالي غنا راندوس شرب المغرب شكا غير بدر الغمار أو دا غير بدر الغمار الغماض يتوت عندي كان داري شكي فيغر أرتي سيوي ضموش غيماون القرص فرحي غيقا وعيساوي الزعيم مقار الزري كلو لا عمر صدوق الكالا السناغ في النيرة داسني قرزو بلوموس أكي غا عساويطو الزوم في السوق غليغ وليلا بلا الغماض السخانة فالطرا غا قروال في بنيادامة غتنطياغ طيادينا كيش ولي دعاني شي قال حلو افنطار نغويتو دغوم كرديك شني تسليت طيادينا شركة غدي شركة غدي الغماض نختار سليت وسام طيادينا كيش نكون على بالي ميا نبوس كالتهري وين دوسيغ نكون على بال إما السم كل حدا ناخ طيادينا كيش
أيا كعساوية الزوم السوق غوسينا بن كالفو مقردي شنو كان يسيسولا غادي تقل على الله يفكا فوس السم غادي تقل على الله أيانا نقال كيدو عساوي اللي سنيخ ورقا صغير العيب يسرانا سيسي عيش أيانا نقال كيدو عساوي اللي سنيخ أميو بن كالا دنتموتو للسلاس إلا قيت سنما فاد نستروسا فوس الناغ وراد نخيوط وراد نخيف السن الخير إلا ما دنيويط الزمط هو ما نتلف يمي كي غمانا داخل تبقي فوق الروح غارو فانا زمزير غير حالا ريكات أول حقر غير الدوق يا سيتا سناغ أمناش كندورة دا غيوت فرت الغاس هاي رزم غاسا داخل سوليرينيان تا غيفق ربي داخل في الغور نعيش طيا دينا كيس ربي ناقص الغماض نختص اللي ترغان هانو كيسني السوكير وعيساويات مراديس كان قوزي كما تنكرفا غير غنسر ساخا دار سيغي السوتلن سيدين بن عيسى يخسيون تا غويت هذا غوركين مكوكين تيوراونا اي اكي ما دارش لان نغي وشي اغودي اغير زمن اغودي يفيس اغودي المتفق كلو إمدياتنا نغد الرموزة أرتني استعمال والبنسير غماس هما الجنس غير ورسول اللي ما يسكر نزول غي كان تناقش دي ولتما تنغني سميتو إمديات ندوا ماكن معاني الرموز نو دي اختالي غير نرجع نوماضون غاسختار نرجع نوماضون كلو يباين نتا تاغوليش سنت الوالو شوف تنرجع نوماضون لسان من ولو نتلزمين الباقي كل اللي نيغول يقولوا يفاو كل غير واللولين التسفو وما يفاو شكون ما رجعنا إلا نرجعو موضوع غير يمكن تمنت وراس الزهرة نديك سولات نتلك من يدو دربة بنتا دارتا في اللسلة ماشي سخوفر طبي ولا تبكي التناي أحياي أنا موضوع يوفاسي غيموت غير لا دوان صغيرة تكون فينا جوني فتر الرضا ريالا في البيت كانت تجي تودا وكان يفوق المال وانا في جري ورزق فلاس نسلم الناس مقرضين قرض من سورة التوقيرين هذا مشكل هاغي تقول لي نتل وخا تيبان أيا نقصي ديك داويا نتاوكر نقراو كان تيبان أيا نقصي ديك داويا نتاوكر نقراو كان ترقصنا رسولي غرم تبان أكلمتي لاني قلعين ورا الطرصوت نقرا مغاني فرقار كنتي تاوي الريحة لابد ولا بد داك مني نروحو فوس تبان ولكن خطات نتل غير نتل ولكن تيبان ولي الدران اللي يبان كلمتي لاني قلعين ورا الطرصوت نقرا مغاني فرقار كنتي تاوي الريح لابد ولا بد داك مني نروحو فوس تبان لا لازم خير غير خير يشبعو إلي غير خير ولكي خصها والو ما تيخصها يفوها يتلي إذا لابد شكون يشبعها وتيخصها والو تخصها الفلوس وتخصها الماكلة وتخصها السوق وتخصها الراحة وتيخصها إذا ما رديتي تبعي تبان مانيش باغي يبانني الميكان زال هنا تيفرخي النجم زاد يسلك يانو كان هكا ونربا داير أنا تنتاويني راه تيشي في زال واخا أنا تيخرج هادو كنزر الورد يحلوه نص الغلات يغلوه نص الغلات يدو البابية يقرب كي ناس التمام يغالي سنيتو تنضرب نص الصوت نتا السنا غير انا هاد مقرن يا فنان كوف شاني قدا ضمو دي زرد نتا ناري مختات غزال غير لا غزال ولا يسيميار نتا قصات نتي سكوفات تقول تامنتي غاس حين نزيميك شاكا يسقلا الكيونا فين الغافل تا دوكا هندي تاكدي صحنو غاصر زما هاري غاصر زمتي بيشكالات رولناك يدا دار غير اللي غادي تعلم وكان راه اللي تهمتي قوري منون وكان لقات الصقات مانيتني وين يدا دار غير اللي غادي تعلم ما والو كرا منايا راه دي صغرو وانتم زين ناس نتي فكاتي كندار فلاس نتاوكين يفلت غير اللي غاكا مر في الكيميت ولا تمزن شي داس الالف ولا لين وراه كيسخر الشرع دار كيليني كروان يليني زكار نتا دار وراه كيسخر الشرع دار كيليني راه مانيرين يليني زكار نتا دارتي ليني كروان
يا ليك راه الجنبن كيحرما فلوس يغاسور طرزمتا دي السيتانا خيار نقي عن ربي التاقات اللي راه كنيوس أين في البيوض وشنيرت نخمم أنا جاري جوزها سيقاني مي كي كازون الفقية تفرو كان الحق هضر العيب ورتيجي من دنيا يسغانا يسوع راسي كيرسر مرور يعلف تيخطن تقوت وتا كتولى بودا قتو تاني فلني من دين سوا كوزات نوكان يسوسوس يدو درتي اللي هادي قلانة تنتي الساخاص ولا تفرس تربي السمان المساكين وراك يقصود لعيب لك راه ثاني التفان يعني فغندا مازالت نسي غادا وكرني راه زات نسمع ربي نسي غوري ليات ونتقطع تجلس نيختا تبان وانا يتما هذا غير قيدي حقا نشكا ارا الفيديو يضني ارا ماكن يضني ارا تقصيت يضني اتي غير كارت كافغ كرا ما يسيس مكرا اللي داغي كان ما ينوزو بيهتي يغوفيخ يوزن لي سول دارو لياش باسكو غير دان قواتنا اللي يدير كان ارو جاس قرر خطان تلا وكان غير غلا يتضر يطيط البلاص تضري داش كدي غير دوراتي مرنو فيك تفقير نسلي موراس تفكر يغدا غيني الا كرا من التداوي ضروري لين التزريع غادي يتختار لي نيت اللي غينا وبسم الله داغ نقدر اخبار نتي هاد السنين ولا كيشي لا كيشي التراب تسجل رسول الزريغ اللي غينا يمونا هاك الغرضي وهو اللي يتاهلني عمرك وانت ما زرت مناك الغرضي اما يتاهلني سافري كنت ما في عول حتى يسول داغ كيش فين المده ركنا جغايت ما الفيديو يضني تيمنسيوين ايو زنون اليوم تضرب غيك لي جاوني غير شجعت خلق قناه التسيديس باش نستمر حتى نقنا نزايد ارد نجبود خط ولكت يزدار وريال وكافو ادكيس نجبد اللي كله كيشي لان اركن سنيمير راهو التيني غبار كواشيركم راهو التيني تنميرت ارتكليتيرن ايو زنون